Salut les filles, j'espère que vous allez bien. اليوم ان شاء الله حبيت ندير لكم une initiation au crochet. Donc pour celles qui n'ont aucune notion يعني ما يعرفوش même pas يشدوا un crochet, c'est ce qu'on va faire aujourd'hui et dans l'espoir de vous aider inchallah, et j'espère que la vidéo sera bien expliquée. Ou voilà, donc on va commencer tout de suite sans attendre. Alors donc نبداو بسم الله. On commence par faire un petit nœud. ما نخلوش بزاف الخيط باسكو هذا الخيط اللي منا ما نسحقوش نورمالمون. دونك نديرو un nœud très simple. Voilà. ندخلو الكروشي تاعنا. انا هنايا j'ai choisi le numéro 5 et demi. Il y a normalement 5 mais قبل كي كنت نبريباري لا فيديو je l'ai perdu. باش وين حطيتو du coup j'ai pris le 5 et demi parce que j'ai tous les numéros. Voilà, on tire pour serrer la boucle ونبداو. alors نشدو le crochet هكذا بين les deux doigts ديالنا بين صباعتينا هكذا وهذا نشدو هكذا. دونك ونشدو هنايا لا بوكل هذيك on fait ce geste ونشدو لا بوكل ومن بعد ندورو لو فيل هذا ندورو هكذا dans ce sens. هاوليك ندورو هكذا on essaye. voilà ومن بعد نجبدو لو فيل هذاك داخل لا بوكل. voilà on refait la même chose toujours نديرو هكذا كي يروح لنا الخيط من يدنا نعاودو نشدوه هكذا وهادو وهكذا. وهنا يدنا توجور حكمه كوم اون برون ستيلو كيما واحد يرفد ستيلو يشد الكروشي. ندورو هكذايا ماشي هكذا نو سي توجور دون سو سونس. دونك فوالا ونجبدو الخيط في لا بوكل لا دوزيام بوكل اي اون روفي. و اشاك فوا ندنو صباعتينا لهنايا يعني ما نقعدوش حاكمين هنا توجور جوست تحت الكروشي نشدوه جوست تحت لا بوكل اللي انا نخدمو فيها. فوالا فوالا هادي تقولها لا شينيت سنيسلا لا شينيت. والخيط اللي راني نخدم به سي دو كوردون. هذا normalement c'est pour un tapis. Je suis en train de faire un tapis avec des cercles كامل. donc il me faut quelques pièces هكذايا. inchallah plus tard je vais le publier. voilà هذه تقولها لا شينات. ومن بعد مور لا شينات واش عندنا لي بريد هادو هما اللي راهم هنايا. هادو هما لي بريد هادو سي شاكون سي اون بريد. دونك حنايا لو بروميير زعما كي نخدمو هكذا ان رون هكذايا اون شينات باش نخدمو دوكا على هاد لا شينات على هاد السلسله نخدمو عليها كيفاش نطلعو لا بروميير بريد تاعنا كيفاش تجي سو كال فورم. La première bride تاعنا toujours نطلعوها avec 3 maillons l'air. وحده زوج ثلاثه. فوالا هادو يقولهم دي ماي اون لير. وحده زوج ثلاثه. دوكا حنا بور فيغ لا بريد ندورو الخيط كيما كي نكون راح نديرو لا شينات بصح ما ندخلوش ما نخرجوش. واش نديرو هاد ثلاثه اون لي توش با ما نمسوهمش ندخلو في لا وهادية لا كاتريام اون لا توش با نو بلو باسكو عليها اللي راهم واقفين. هاد كاين بالعربيه تقولهم الاعمده. دونك هادي لا ماي هادي اللي راهم واقفين عليها هاد الاعمده هاد لا بريد. دوك نروحوا اللي قدامها اون بيك هنايا. تشوفوا هاد لي شغل هاد لي تريس هادو ما فيهم كاع دي ترو. دونك اون انترودوي لو كروشي لداخل ونجبدو. voilà هم عندنا 3 bras. on sort le fil par le premier bras. هعملك زوج كيف
ومن بعد نزيدو زوج كيف كيف et ça nous fait une bride. نزيدو نعاودو لوبيراسيون ندورو ندخلو في لا بوكل هادي فوالا نخرجو sur les deux bras نزيدو sur les deux derniers. C'est une deuxième bride. On refait la même chose. Voilà. بعد une prochaine fois inchallah نديرو un cercle au crochet كيما هدايا. prochaine fois inchallah on va travailler en circulaire. Donc là on est en train de شوفوا ها راني j'ai loupé une maille. شوفوا هذه يعني نسيت ما خدمتش فيها دوك نحل. فوالا هايلك نجبدو الخيط 1 2 on tourne le fil, on l'introduit dans la maille, on sort par les deux bras, on zido par les deux derniers bras. Voilà. Inch'Allah c'est bien expliqué, j'espère que راكو تفهموا واش راني ندير لو جيست تاعي. هما تبعوا برك لو جيست اليديه كيفاش توجور انايا توجور الخيط نبلوكيه بين هاد زوج صباعتين. فوالا شوفوا ها هادي c'est une ligne de bride. دونك نخدموهم حتى لو dernier rang حتى la dernière maille plutôt باسكو رانا في لو premier rang. هذا هو لو premier rang تاع الخدمه. فوالا هايليك لا ديرنيير ماي نخدمو فيها تانيكا. فوالا انا كملنا لو رون كامل هاوليك. دوكا باش ندوزو لو دوزيام رون واش نديرو اون تورن لو طرافاي كوم سا ندورو الخدمه تاعنا ونزيدو نديرو 3 مايون لير. قلت لكم باش ديرو اون بريد في ديبي اون ديبي دو لين توجور نطلعوهم افيك 3 ماي. يعني في بلاصه ما تقدروش ديروا اون بريد هكذايا وحدها من الاول. دوك هاد لي 3 مايون لير ال رومبلاس لا بروميير بريد. وبعد نزيدو نكملو بون هادي ما نخدموش فوقها باسكو هاديه فوقها راهم هاد لي 3 ماي اون لير. دوكو نصوتيو ديريكتومون لا دوزيام بريد. يعني شاك بريد نديروها فوق لا بريد بريسيدونت فوق لا بريد اللي مقبلها. دونك شوفوا وين نخدموها باسكو كاين بزاف اللي يبداو يخدموا بعد ديك الخدمه تاعهم تبدا تعرض تروح منه من وهذيك باسكو il ريسبكت با هاد لوردر هذايا. شوفوا هايليك شاك بريد فوقها بريد توجور وفي هاد لي ترو اللي ندخلوا الخدمه الكروشي ا شاك فوا pour ne pas se tromper. وهادي هايليك وهادي اللي كنا بديناها ب 3 ماي اون لير لازم نخدموا فيها تاني كندخلوا الكروشي تاعنا هنايا ما نساوهاش هادي سينو لو كان نساو هادي تصغر الخدمه تجي تروح هكذايا اون بوينت ينقص لو نومبر دو ماي لو نومبر دو بريد. حنا بور ترافايي دروا باش الخدمه تكون قباله لازم توجور نغارديو لو ميم نومبر دو بريد. يفو ريسبكتي كيفاش يقولوا لو نومبر عدد الاعمده. فوالا لو نومبر دو بريد هو عدد الاعمده.
دونك هنا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. كي نخدم من الفوق ولا ما لقيتش 14 معناتها راني غلطه، لازم نلقى اكزاكتومون 14 بريد هكذا باش واحد يعني بور كي سو روتروف لي ما يعرفش فريمون ولا راهو بيا ولا يعني الخدمه ديالو راهي كوريكت. يحسب هاد لي بريد هادوما في الشاكلين باش يعرف ولا راهو غلط ولا لا. دونك قلنا شاك بريد ندخلوها في هاد لو ترو هدايا فوق لا بريد لي من تحت. Je vais faire un peu vite باش لا فيديو ما تكونش بزاف طويله. على بالي كي تكون فيديو بزاف طويله الواحد يكره، انا وحده نكره. du coup j'essaie de faire des vidéos un peu courtes هكذا اللي يساعدوك كاع الغاشي. فوالا دوك راني لحقت لا ديرنيير ما كيما قلت لكم كنت بديت ب 3 مايون لير. دوك ندخلوا لي زيغوي لو كروشي بلوتو، راني نتلف بالكروشي ولي زيغوي لهنا. فوالا ونخدموها نورمال هذه هي. ومن بعد نعاودو ندورو الخدمه ونزيدو نديرو 3 مايون لير و اون بريد دون شاك بريد فوق شاك بريد. اي فوالا لو طرافاي. هاوليك هادو سي دي بريد. Voilà, Inch'Allah, عجبتكم la vidéo. Et si vous avez des questions ou des commentaires, vous m'écrivez تحت la vidéo, Inch'Allah. Et si ça vous plaît, likez et abonnez-vous. Je vous remercie.